Discount في الشرقية الاولى. مرحبا احمد. اهلا وسهلا ابو بكر، مرحبا. في اطار شفافية كالعادة عملنا القرعة، القرعة تلقاوها من بعد في الفيديو اللي باش تلقاوها على ال chaîne YouTube نتاع موزايك. donc نحن موجودين في ال showroom نتاع Cdiscount في الشرقية، showroom عالمي، اكبر showroom في تونس. شنو تلوج تلقى لهنا اللي تحب عليه ابو بكر، produits الكوجينه، الجرده، الكوافور، تليفونات، smart watch، فريجديرات، machine à laver، matériel informatique، bureautique، كل شيء موجود. ولا اهم من هذا الكل الوقت لهنا، لا تستنى لا تتعطل، تقضي حاجتك اللي حاجتك به في 5 دقائق maximum، السرعة والنجاعه. اليوم كما قلت لك ابو بكر الاختيار كان صعيب بالقرعة، القرعة جبت لنا سي اسامة بكاره من خزنه دار، ingénieur في الميكانيك. مرحبا اسامة. مرحبا بك. شنو احوالك؟ الحمد لله الحمد لله، فرحان برشا. بالزهر ولا client؟ لا، client client client. وسمعت l'annonce في موزايك هذاك علاش جيت اليوم؟ اي. جيت بالذمه منين؟ جيت من باردو خزنه دار. جايب بحوايج الدار يا ابو بكر، جاي يجي. مرحبا به مرحبا به مرحبا به. حظ سعيد جاوب على السؤال بالصحيح. السيد اسامة ingénieur في الميكانيك، قال لي نخدم برشا في الليل، donc من المغرومين بالقهوة، يظهر لي كيف برشا توانسة. donc ما بين ال grille électrique اللي حاطينها للربح وال cafetière، اختار cafetière من Cecotec، donc cafetière Cecotec avec jauge de pression، capacité لتر ونص، vaporisateur orientable، 850 watts puissance، donc Cecotec marque espagnole، haute qualité. بوبكر حاجة ممتازة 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 جدا، تشوفوا فيها هنا. donc اسامة فرحان بها؟ والله على الاخر، حتى كان تطلع ال grille مليون باش ناخذ نتاع القهوة بصراحة. قال لك حتى كان تطلع ال grille مليون باش ناخذ نتاع القهوة. الكافيتير هذايا سومها ابو بكر 500 دينار، donc ال cafetière Cecotec هذايا سومها 500 دينار باش تكون من ربح. وكان يجاوبنا على سؤال. كون بالنصيب، واذا كان يجاوبنا على السؤال، ما هو السؤال؟ سؤال صعيب برشا باش نسالك انت قبل ما نسالو هو. قداش من produit موجودين في Cdiscount؟ 5000 produits، 8000 produits، ولا اكثر من 10000 produits موجودين في ال showroom تاع Cdiscount في الشرقية؟ قول اكثر من 10000 تتربح. ابو بكر قال لك اكثر من 10000. تو تربح. اكثر من 10000. اكثر من 10000 produits. اكثر من 10000، حتى اسامة جاوب اكثر من 10000، donc نقولوا مبروك اسامة cafetière cafetière Cecotec. بالضبط cafetière Cecotec. ابو بكر من هذا الاثنين حتى لاخر الجمعة، حتى السبت وحد محلولين showroom نتاع Cdiscount، donc جمعه كاملة تجيو بحذانا الاكبر showroom في تونس، يجيو بحذانا Cdiscount في الشرقية واحد. في Cdiscount عندنا service rapide و efficace يخليك تقضي قضيتك في 5 دقائق كهو. في Cdiscount قضيتك تجيك بعد ساعتين اكاهو من ال commande كانك في تونس الكبرى. وعلى خاطر عيد ميلادها الخامس Cdiscount خمت فيكم، وبال facilité توصل حتى ل 12 شهر، وكادوات بقيمة 300 دينار واكثر ودتكم. اليوم 500 دينار اليوم، والحاضر يعلم الغايب. بالضبط اليوم 500 دينار، وغدوه عندنا مازال ال grille Cecotec للربح، donc غدوه نتقابلوا لهنا في نفس الموعد في showroom Cdiscount الشرقية. شكرا احمد خربوش، يعطيك الصحة.